بتبدأ القصة وبتظهر قرية صغيرة على بحيرة كبيرة، وفي بنت صغيرة قاعدة في القارب وكانت بتغني، وطبعا شغلهم الوحيد هنا هو الصيد. فباباها كان طالع يصطاد وبيقول لها خليكي بعيدة عن البحيرة عشان الشيطان ما ياكلكيش. فالبنت بتقوله مفيش حاجة اسمها شيطان، فحب باباها يثبت لها العكس، ويا ريته ما عمل كده. قال لها بصي في المية وركزي، وفجأة طلع لها هو من تحت المية، لكن البنت اتخضت جامد وفضلت تبكي. فحاول باباها يضحكها ويعمل لها حركات برجليه، لكن فجأة الوضع اتغير والحركات بقت سريعة وغريبة، والبنت طبعا فاكراه بيلعبها. لكن في اللحظة دي الناس أخدوا بالهم وفضلوا باصين عليه، وقدام البنت بالظبط باباها ما ظهرش، وظهر دم كتير جدا. وجت مامة البنت اللي اسمها شينج، ولما شافت الأم الدم عرفت إن جوزها اتاكل. وما تستغربوش يا جماعة إنهم بيرقصوا، بس هو ده شكل العزا عندهم. وبعد كده بيظهر الراهب ده وبيعمل التعويذ وبيرمي قنبلة في البحيرة، فبيقتل السمكة دي وبيفهمهم ان السمكة دي اللي قتلت بابا البنت، وان البحيرة دلوقتي آمنة. لكن بيظهر بطل القصة وبيقول لهم ان مش هي دي السبب، عشان السمكة دي مسالمة ومستحيل تأذي البشر. وبيعرفهم على نفسه وبيقول لهم ان هو راهب اسمه شوان، وانه بيصطاد الشياطين، وان الشيطان الحقيقي لسه موجود في المية. لكن محدش صدقه وضربوه وعلقوه بالحبل عشان يحرقوه. وهنا الراهب الاول قال لهم ينزلوا المية كلهم، وفعلا نزلوا واحتفلوا ولا كأن في حد مات منهم. المهم شوان بيكون متعلق فوق وشاف الشيطان وهو جاي من بعيد، وقعد يصرخ ويحذرهم، لكن محدش سمع الكلام. وبدأت السمكة تاخد فيهم واحد ورا التاني، وقال لهم اعملوا نفسكم ميتين عشان ما تاكلش حد. وفعلا كلهم فضلوا مكانهم ثابتين. لكن شينج كانت لسه مصدومة من اللي حصل لباباها، وراحت تجري على مامتها، فالسمكة أكلتها، ومامتها نزلت وراها عشان تنقذها، وبرضه راحت مع اللي راحوا. وكان في طفلة صغيرة كانت هتموت، بس شوان أنقذها بعد معاناة. وبعد كده كلهم اتحدوا معاه وطلعوا السمكة من المية عشان يقدروا يتغلبوا عليها. وبمجرد ما طلعت اتحولت لإنسان، وحاولوا الناس يقتلوه، لكن شوان رفض وقال لهم إن هو هيتعامل معاه. وقعد قدامه وحضر عدته وبدأ يغني له أغاني أطفال، وده لأن شوان قلبه أبيض وكان فاكر إن الشيطان جواه خير وبيحاول إن هو يطلعه. لكن الكل شايف إن ده مش حقيقي، والدليل إن الراجل الشيطان نزل عليه ضرب لحد ما جت ديوان وضربته ضرب جامد، ولفته بقماشة مسحورة وحبسته جوه على شكل سمكة. وطبعا كده عرفنا إن ديوان صيادة شياطين برضه، بس أشطر من شوان، وده اللي خلاها تستهزأ بيه لما عرفت طريقته في الصيد، وعملت له حيلة سحرية بالأسورة اللي في إيدها. والناس برضه احتفلوا بيها وقالوا إن هي البطلة، ونسوا اللي شوان عمله. فراح لمعلمه وقال له إنه فشل. وهنا المعلم حكى له قصة الشيطان ده، وقال له إنه كان راجل صالح وحاول ينقذ طفل، فالناس افتكروه بيخطفوا وضربوه ورموه في البحيرة، والسمك أكله، وعشان كده هو راجع ينتقم منهم. وأقنعه المعلم إنه يمشي على نفس نهجه ويحاول يدور على الخير اللي موجود جوه الشياطين، وإن ده مش هيحصل بسهولة ولازم يتعب عشان يوصل للمرحلة دي. وبنبعد شوية عن القرية وبنروح للمطعم اللي بيقدم اللحم المشوي، وبيدخل واحد ومراته ملاقوش حد فيه خالص. فجاء الجرسون وفرجهم على الخنازير وهي بتتشوي، وقدم لهم الوجبات وعجبتهم جدا. ولما سألوه عن اللي عملها ظهر شاب وسيم بس مش بيتكلم، ولما ألحوا عليه إنه يتكلم ظهر بشكله الحقيقي، وشافوا إن الخنازير جواها بشر مشويين. وبرضه مسك المخلوق ده السلاح وقتلهم عشان يحطهم جنب إخواتهم. وبعد شوية بيظهر شوان وهو داخل نفس المطعم، لكن الغريب إنه بيكون مليان ناس، وبتروح لواحدة وبترحب بيه وبتفرجوا على المكان. وشوان بدأ يشوف الأمور على حقيقتها، وقال لها إنه صياد شياطين وبدأ يضربها عشان تظهر على حقيقتها، لكن هي كانت هتموته. وفي آخر لحظة بتظهر ديوان اللي بتقتلهم كلهم بأسورتها الذهبية. لكن لما بيوصل الشيطان الكبير كان أصعب عليها جدا، وبعد خناقة كبيرة ظهرت حقيقته وطلع خنزير، وقدرت ديوان تمسكه وقالت لشوان يسحب الروح الشيطانية من بقه. وبعد كده سحبتها هي من شوان وحطتها في القماش السحري بتاعها، لكن الخنزير كان أقوى وقطع القماش وظهر بشكله الحقيقي. وهربت ديوان وأخدت معاها شوان، وهنا اتعرفوا على بعض أكتر. ولما حاولت ديوان تتغزل فيه هرب ورجع للقرية، وراح للمعلم وقال له إن الشيطان الخنزير كان إنسان طيب، لكن كان شكله مش حلو، فمراته خانته مع راجل وسيم. وبعد ما اكتشف خيانتها قتلوه بالشوكة الكبيرة دي اللي كان ماسكها صاحب المطعم. وخليكم مركزين معانا في التفاصيل، فتحول الراجل لشيطان شرير وقرر يقتل أي واحدة بتحب الرجالة الوسيمة. وهنا بيطلب شوان مساعدة
معلمه عشان يتخلصوا من الخنزير، لكن المعلم قال له إن هو مش فاضي وإنه لازم يستعين بأقوى الملوك وهو الملك القرد، لأن هو الوحيد اللي هيقدر يعلمه إزاي يقهر الخنزير وغيره. ولما سأله عن مكانه قال له إن بوذا سجنه من 500 سنة تحت جبل الأصابع الخمسة عند التمثال اللي هناك. وقبل ما يمشي شوان حذره المعلم إن الملك القرد ده شرير ومخادع عشان يخلي باله منه، وقال له لازم تستخدم الكتاب ده عشان تقنعه إنه يساعدك. المهم بدأ شوان الرحلة، لكن وقع في فخ وظهر له ناس بيقولوا إن هم بيصطادوا الشياطين وبيقتلوا أي صياد غيرهم، ولقاهم واخدين ديوان أسيرة وواحد منهم لابس الأسورة بتاعتها. وفي الآخر طلع الموضوع لعبة من ديوان عشان شوان يتجوزها، وهو لما عرف كده زعل جدا وقال لها إن هو مش بيفكر في الكلام ده. فقالت له احبسوه، حاولت تقرب له بطرق مختلفة لكنها فشلت. وأثناء اللي حاصل ده بيظهر الخنزير وبيطاردهم وبيحطم العربية بتاعتهم، وهنا بيظهر صياد جديد قوي بيقدر إن هو يتغلب على الخنزير وبيرميه بعيد. وكمان في 2 تاني، واحد شكل رجليه غريب والتاني بيقول إنه أمير ومحدش هيصطاد الخنزير غيره. وهنا قال شوان إن هم لازم يتحدوا علشان يهزموه، لكن محدش وافق على كلامه إلا ديوان. بس هو زعق لها وقال لها إن هي بتعطله عن مشواره، وطبعا هي زعلت إنه زعق لها فقطعت الكتاب بتاعه وضربته. ومشى شوان وبدأ رحلته الطويلة ووصل فعلا للجبل، لكن ملقاش التمثال. وكان في هناك مية غسل بيها وشه وقعد يتأمل شوية، ولما فتح عينيه شاف التمثال قدامه فراح عنده. ولما نزل في الكهف لقى الملك القرد وحكى له قصته مع بوذا، فطلب منه شوان المساعدة في قتل الخنزير اللي مدوخ الناس دي كلها. فقال له الملك إن الطريقة الوحيدة هي استدراج الخنزير، والمطلوب إن واحدة جميلة ترقص تحت ضوء القمر على الأغنية اللي كان كاتبها هو لمراته اللي خانته. وهنا ظهرت ديوان وقالت إن هي هتقوم بالدور ده، وفعلا رقصت تحت القمر وجاه الخنزير وهزموا الملك. وحبسته ديوان زي السمكة وادته لشوان، وحولت الأسورة بتاعتها الخاتم وخطبت شوان، لكن هو بيرفض وكان قاسي معاها جدا. فمشيت بعد ما ادت له الكتاب اللي هي قطعته وقالت له إنها فضلت تجمع فيه 3 أيام عشان هي مش متعلمة، وسابته ومشيت. وبعدها بيطلع شوان من الكهف، لكن قبل ما بيمشي بيقول للملك القرد إنه عاوز يشوف القمر. فقطع شوان الزهور اللي موجودة على فتحة الكهف، وفجأة لقاها ولعت نار، ولما رماها ولعت في المكان كله. وبكده بيكون الملك القرد خدع شوان لأن الزهرة دي هي اللي كانت حبساه. وهنا بقى طلع الملك بهيئته الحقيقية وفضل يضرب في شوان وقطع له شعره كله. وبعد كده ظهر الصيادين ال3 اللي شفناهم من شوية وحاولوا يتغلبوا عليه لكن ما قدروش. وبعد كده جه دور شوان اللي كان رافض يخضع للقرد، وبعد شوية جت ديوان عشان تنقذ شوان لكن كانت أضعف منه. وهنا حس شوان بحبه ليها واعترف لها لأول مرة بحبه وأخد الأسورة ولبسها في صباعه. وهنا تأمل شوان وبدأ يقرأ من الكتاب اللي معاه، فظهر خيال كبير لبوذا وفضل يضغط على الملك القرد لحد ما وصل للخير اللي جواه وبيلبسه شوان الأسورة اللي اتحولت لتاج. ولما راح للمعلم بتاعه قال له على اللي اتعلمه في الرحلة دي، فقال له يسافر للغرب ويقابل شياطين كتيرة ولازم يصطادها، وال3 دول هيساعدوه اللي هم شيطان المية وشيطان الخنزير بعد ما رجعوا لأصلهم. لكن وهم ماشيين في الطريق شوان بيشوف خيال. ولغاية هنا بيخلص فيلم النهاردة. أتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم منا كل جديد. سلام.